يعني سخانه ما في هو السما جهل، فوق. هو جهل، هو جهل. أنا شفت السخانة دي، لكن هو من السخانة الشديدة دي بشد الجسم، عرفتها؟ والشدة عادة ما بكون بس أول يوم، تاني يوم، عرفتها؟ يا رهف، عمر السخانه ما بتشد جسم ولا بتلمي. ما يلا دي معتقداتهم. أنا ما أنا آي ما موضوع تقولي الدخان تشد ده عمره الجسم، ما ما اقتنعت تقولي به. عجيب يا رهف. الدخان ده عمره ما كان شيء جيد يعني. تخيلوا ان انسان يمشي يقعد في نار يعني. تخيلي بس المنظر، وحاجه حساسة جدا جدا، حاجة حساسة دي. تخيلي اقل لمسه فيه وراها بتقوم من فوق وبتقعدك تحت. خلي انت تشيلي نفسك وتمشي تقولي هنا زي انا بتخيل انه بس مرة جهنم يعني. ليش يعني؟ والله بجد، وبعض مرات بيكون احرى من النار، جوا حمراء وعلى دخان. يعني ده في شنو يا جماعة؟ هسه والله يا شيخ حابي نسيت والله ما اعرف. في راجل وراني خشاي في الخاص من الناس انا بعرفهم يعني، قال النساوين دي بيسووا حاجة في الضيق، قال الواحد قال كوس زي قال كوس امر. افتحوا والله كومنتات يا العظيم. جماعة، عليك الله افتحوا كومنتات يا عاوز قلت قال لي في خاص خشلي في معي صديقي في فيسبوك، قال لي والله وقال كلامه بيتكلم فيه، وقال هو مجرب الحتة دي يعني قال بينها متزوجة، قال هو ده قال فيه تراب، قال الواحد لما يقوم يوجع زبه بيوجع يتكلم من فوقه، انا ما دايرين، قال ما دايرين حاجة ينشف، قال دايرين خليه واحد يخلي. والله يا مرة الراجل اقسم بالله ما نمشي لهم مطعم كوس. انا تعرف الحاجة اللي بكرهها في المرة شنو يا جوليا وراف؟ هتستغرب. ما انا كل زي كده اجي لك تليفون يا راف كانت تخرب لنا النظام المرة دي. اي زول خشاها في خاص الدين سنوب دوغ اغلى منها. يا اخي يا رحب انت حاسس الشيخ ده ما عنده نصاوير، انا ما عندنا رجال. احترم الله. معليش. بلك. رافع انا عندي 3 تليفونات. شفت التليفون ده انا عامله بس للتيك توك بس والله العظيم. الارقام الثانية دي يعني بس يعني محترم المنصة يا رهف لو سمحت. والله بحترمها، لكن تليفوني واحد يا هبه، اسوي شنو؟ يا اخي عليك الله دي دي الصوت جات يعني دي جات لك انت يا شيخ حبيبي. انت جاي تشحتي في ال live ولا شنو يا رهف؟ انا ما في حتى. فعلا. انت عندك 3 تليفونات، واحد مخصص للتيك توك، انا اسوي شنو؟ ما لازم اطلع انت عشان قاعد ارد. عندك 2 تليفون. ما واحد يتكسر، اسوي له شنو؟ لكن قولي كسر نزل. لا لا، ما هسه اذكره كيف هو ما شغال فيه ذاته اصلا. بس خلاص انا كان عندي سؤال لكم انتوا الاثنين لو سمحتوا، انتوا لو حابين تسالوني اسالوني بعدين. رهف اول حاجة ابدا بك انت يا رهف. رهف انت ابدا جعلتك بجوليا. اي جعباتي سوداء. هو okay نمشي لجوليا. جوليا جعبتك سوداء؟ انا كيف جابت جسمي كله اسود من جوا وقسما من فوق مع اسود، سبحان الله. والله والله في مطر انا لو شفت مرة جعبتها سوداء وحياة ربي اكل ما اكل 5 سنة ما اكل والله. طيب ده نسألك الزول اسود يجيب يعني انت.